Bonjour, j'espère que vous allez bien. واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم جبت لكم nouveau tuto، هي كيفاش نديرو des étiquettes كيما هادوما. Alors نبداو على بركة الله، نبداو fichier nouveau comme d'habitude. نحلو، bon انا je vais ouvrir un document A4، نديرو OK. Sélectionner هنا outil rectangle، نديرو كيما هكا، ندوبليكي alt، on clique sur alt ونجبد ونصغرو، نصغرو بلا ما نديفورميلو، نخليها كيما راه برك، نصغرو باش يجي قد قد مع هذا. عوجتونا شوية. Alors نسيلي نديرو l'outil de sélection directe، هادي la flèche بيضا، نديرو النقطة الأولى نكليكيو عليها ونزيدو النقطة الثانية اللي تحتها ونجبدو هكا شوية شوية برك. نعاودو العملية من هاد الجهة، نكليكيو هنا، نكليكيو هنا، من بعد نسحق outil ellipse، نديرو une ellipse صغيرة و toujours shift sinon تتعوج متخرجلكمش مدورة bien. Alors shift و نكليكيو هكا. Même كي تصغرو shift، toujours shift، نحطوها هكا في الوسط. بعد نسيليكسيون هادي la partie هادي اللي من الفوق، وبال shift نزيدو نسيليكسيونيو l'ellipse تاعنا. نروحو لهنايا pathfinder هنايا ولا fenêtre pathfinder، لا ما عندكمش تكون ماشي مسيليكسيونيا، هاي ليك تدخلو fenêtre pathfinder ولا ديرو majuscule contrôle F9. Alors نسيليكسيونيو هادي la partie هادي وال shift نزيدو نسيليكسيونيو ellipse، نديرو soustraire soustraction اللي عندو l'anglais. Alors تخرجنا هكذا. ومن بعد واش نديرو؟ نجيبو نعاودو نولو outil rectangle، نديرو هكا. نديرو un dégradé بال bleu، اسمحولي غلطت. وشنو هنا ندير بال blanc و toujours حبطو هكا لتحت dégradé تاعكم، سيليكسيونيو هنايا outil dégradé de couleur وحبطو لتحت هكا. ومن بعد نعاودو ندوبليكيو le même rectangle، نعاودو ندوبليكيو toujours بال alt نجبدو. هاد الخطره نسحق le rectangle تاعي بال blanc، blanc blanc. ومن بعد ب l'outil de sélection directe نسيليكسيوني هنايا le point هدايا من الفوق à droite وندير supprimer في ال clavier، supprimer تسوبريمي لنا هاد la partie. واش نديرو؟ نجيبو لهنا نحطو فوق هذا هكا، نقصلو l'opacité. نديروه هكا. انا نديرو شوية هكا باش يبان لي la différence بين هذا، même temps يخرج لي هذاك في الوسط، le trait هذا في الوسط. Bon، sélection كلش، نديرو contrôle J ولا ديرو ولا sélectionner وديرو associer، من بعد shift، نصغر شويه، shift. Toujours كي تكونوا حتصغروا ولا نديرو shift. نسيليكسيونيو كلش، نروحو effet، spécial، نديرو ombre portée. Bon، محش نسيليكسيوني هنا couleur باش ما تخرجليش بزاف، ندير obscurcissement، ندير هنا aperçu باش يخرج لي. ونقدروا نديروها 50، تقدروا ديروا هكا، انا نديرو نشوف نديروها 40%، ندير OK باش يخرج لكم هنايا l'effet هذايا. ومن بعد واش ندير؟ نعاود نديسوسي parce que bon نعاود نسحق ندير modification. نتوما تقدروا ما تاسوسيوش من الاول حتى تكملوا هاد العمليه اللي راح نديرها دوكا. Donc ولا خفتو تغلطوا ولا معليش، مكاش مشكل. Alors هنايا outil rotation، تكليكيو هنايا le côté من تحت، ومن بعد outil de sélection، ديرو alt plutôt، vous sélectionnez، انا تحسبت لي مازالو ما associé، vous sélectionnez، ديرو l'outil de rotation هنايا تحطوه، ومن بعد l'outil de sélection دورو، تكليكيو على ال alt وتدورو شويه. Bon، ما تسيليكسيوناليش، دقيقه، outil rotation حطوه هنا، ومن بعد بال alt تجبدو شويه هكا، زعما هكا، mais بصح تكونوا سيليكسيونيتو كلش، sinon تجيكم كل partie وحدها. من بعد تعاودوا العمليه، ديرو contrôle D، contrôle D هكا باش ديرو plusieurs. ومن بعد la couleur اللي هنايا تقدروا تبدلوها facilement كيما تحبوا نتوما. انا نبدل le dégradé تاعي، ندير par exemple rose، هنا ندير jaune، هنايا vert. Voilà. Alors هنايا يكونوا تقدروا تعاودوا العملية تاعكم كيما تحبوا. الا حبيتو تزيدوا لها، تزيدوا له l'effet تاع l'ombre ولا تزيدوا له. انا درت 40% من قبيله، نزيد نطلع له شويه. Voilà، هكذا درتو 60% دوكا. Voilà، j'espère le tuto تاعنا اليوم عجبكم. Bon، هذا c'est pour des débutants اللي حاب يدير des étiquettes et tout. ان شاء الله نتلاقاو في des tutos واحد اخرين. ماذا بكم اللي يشوف la vidéo يدير like و abonnez la chaîne تاعي هكا باش يلحقوكم كامل les vidéos اللي نديرهم. ونتمنى لكم نهار سعيد، واستناوني des vidéos واحد اخرين، وبقاو على خير.